خبر متداري كده بيتكلم عن بنت كانت رمت نفسها من عربية، كانت راكبة مع شاب، رمت نفسها من عربية لأنها خافت وإنه بدأ يتحرش بيها. العربية دي بتاعت الشاب. إيه اللي ركبك يا بنية؟ تعرفيه؟ أعرفه. منين؟ من على فيسبوك. طب أي بنت، أنا طبعا المتحرش الملعون سيلقى جزاؤه وسيتم القبض عليه وكل حاجة، الشرطة بتتخذ إجراءاتها، ولكن البنوتة الصغيرة اللي فتحت صفحتها على فيسبوك وقبلت إنها تتكلم مع شاب ما تعرفوش. أنا ممكن وأنا بفتح الفيسبوك أنا مش عارف مين اللي بيتكلمني. الفيسبوك ده معمول للأصحاب، للأهل، للأقارب اللي بنعرفهم، بنشاركهم أفكارنا وأفراحنا. إنك تقبل حد وتتعامل معاه وتديله ميعاد وتروح تقابله ويقول لها تعالى ناخد لفة في العربية، هو شايفك صيد قنص، هو قناص، لست الوحيدة. هو بيبعت ل100 على فيسبوك اللي تستجيب يلا نقول كلام حلو، يقول لك انا معجب بيكي شكلك حلو قوي وابعتي لي صورتك، وبعدين يبتدي الابتزاز وبعدين تروح تنتحر. القصص المتكرره الكثيره جدا، زي المرحومه بتاع جامعه العريش نيره اتحكم على الولد والبنت اللي ابتزوها وهددوها بما حصلوا عليه من موبايلها، خدوا 3 سنين النهارده، 3 سنين سجن. طب انت رايحه لواحد ما تعرفوش يا جماعه. انا مش هكلم اباء وامهات لان ما عادش حد ليه سيطره على الابناء، بس انا بقول للولاد اللي بيسمعونا، انت داخله عارفه ده مين ازاي؟ نزلت تقابليه ازاي؟ ما عرفت منين انه مش هيخدرك، انه مش عامل لك خطه، انه مش جايب اصحابه، انه مش هيخطفك، ان اي حاجه في الدنيا تعرفيه منين؟ هل وجود صفحه على فيسبوك ده يعني ان هذا الشخص يوثق بيه؟ ما تعرفوهوش. فبنتنا نزلت على نيتها، بتحلم انها تحب وتتجوز، وقال لها كلام حلو، وقعدوا مره واتنين، فقال لها انا عازمك. هو قاعد قال لها تركبي معايا العربيه، قالت عريس المستقبل عنده عربيه حلو، راحت راكبه معاه، خدها مشي في حته ضلمه في كرداسه، قلقت، رجعني، نزلني، انت قلقانه ليه؟ بدا يمد ايده، ما تخافيش يا حلوه. فالبنت متربيه بس جهله. في فرق بين التربيه وبين الجهل. يعني هي مش منحرفه، هي وثقت ومش متعلمه كويس، لان التعليم الكويس في البيت وفي المدرسه يقول لها ما ينفعش تعمل كده. فراحت راميه نفسها من العربيه، الاهالي شافوها بلغوا والاسعاف راح نقلها. ولكن يجب على كل فتاه وكل بنت انها تاخد بالنا، الحياه مش رخيصه، والأمن لن يستطيع حماية كل شخص بيجازف بنفسه. ما تجازفوش بنفسكم، حياتكم تستحق، وقدركم ونصيبكم وحبكم سيأتي حتما في الوقت المناسب.